جبت لكم ريحة رمضان وجبت معاه شباح الصفراء ما تخطيناش في المائدة الرمضانية، surtout في النهار الاول. نحتاجو 3 كيلات لوز مرحي بودر مع كيلة غير ربع تاع السكر عادي. نخلطو النواشف مع بعضاهم، من بعد نبداو نضيفو في les jaunes d'œufs تدريجيا مع مغرفه كبيرة نتاع ماء ورد، اذا ما توفرش ديروا ماء الزهر. نخلطوهم بشوية حتى نتحصلوا على pâte تكون حاكمه روحها، كما نكوروها تحكم لنا la forme. نخليوها ت reposer من نص ساعة حتى لساعة في ال frigidaire. Après نجيو نفتحوها فوق كيس بلاستيكي باه ما تلصقناش في ال plan de travail، لازم نخليوها خشينه شوية. ومن بعد نبداو نطبعوها بالاشكال اللي تحبوها. لهنا ضروري تحطوا الطابع تاعكم في الفرينة باه ما يلصقلكمش في العجينة ويفسد لكم la forme تاع الكعبات تاعكم. لهنا الشكل تتحكموا فيه. من بعد نجيبو هادوك les blancs d'œufs اللي séparé ناهم مع les jaunes في الاول ونبداو نحطو في الكعبات تاعنا ندهنوهم به. ومن الضروري تنحيو الزوائد تاع les blancs d'œufs على خاطر من بعد كي راح يتقلاو راح يفسدوا لكم la forme تاع الكعبة تاعكم وما تجيش مليحة. نقليوها في زيت يكون على نار متوسطه وما تحمروهمش، لازم يكونوا صفر فقط parce que راح يتعاودوا يتقلاو مرة خلاف. نعاودوا ندهنوهم خطره خلاف بالبياض، نحيو الزوائد ونقليوهم المرة هذه نحمروهم. هذه la recette، ما تنساوش j'aime partage.